راني دوك من الخدمة. خيرتي واش كيما تاكل ملحم الحر ولا ابريق؟ في زوج. ما كانش من هذه في زوج، ما كانش. اي درتي ابلي باش ما تقليش، ديري لنا ابلي. راح ندير الشوربة غدوه ان شاء الله. خليتي لي في viande hachée وهذيك باينة قاع، خليت قاع ديك ال viande hachée تاع صافي ندير فيها غدوه بالك. لا. نديرها في ال four، ماشي ال goût تاعها كيما تاع الجزائر. non، في حتى goût. وعلاش كثرتي الماله؟ لو كان درت بها واسمو تاع purée دولمة تاع الكرمبيط. ندير بها هو اللي بها. وخدتني. مساء النور عزازي. يلا beaucoup j'aime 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 جمونا البنات، طلعونا live. يلا كثرونا les j'aime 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 j'aime، partage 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 partage، يلا maximum de partage. مساء الخير، مساء النور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا الناس العزاز. ادعي لي ربي يفتح عليا هاد الايامات بالسكنه ان شاء الله يا اختي. ربي يفرج عليك الزينة اختي، ان شاء الله ربي يفرج على كل مؤمن يا اختي، ينولكم واش في بالكم bien sûr. ان شاء الله ربي يفرج عليكم. كل انسانه طيبة، كل انسانه طيبة ان شاء الله ربي يسهل لها امورها. هذا واش نقدروا نقولوا. oui يا عوم، هو يعيط لي لولا، شوفي شحال. عطيتي له اسمه. oui اي live. وش حاب؟ وشنو؟ هاد بك نقعد نحكي لي داري والله ماني مريضة. حكي لي ماشي انا، ماشي انا. وشنو؟ جاب لي ما من نعناع. واش راكم العزاز؟ لولو ديري لنا بطاطا حارة. راح ندير بطاطا حارة. راح دير بطاطا حارة. راح ندير. وراي دير في واسمو واش يسموه، راهي طيب تاني في راهي دير في واسمو mac and cheese تاع ال fromage، هذوك les pâtes تاع ال fromage راهي دير منهم. ديرنا شي tisane تاع النعناع باش نديجيري. دارت لي واحد الشعيرة يا البنات، حق ربي ما حبيت تبرا. نقراو شوية les commentaires. كل عام وانتم بخير، اهلا وسهلا. فاتو توحشت البريكه نتاعك، جيبني لها وراسي ما غير راني حابة ندير البريك. راه جاب لي اللحم تاع الشوربة، راح نديرها اكسبريس باش نحط لهم في تيك توك. بربي ان شاء الله عندي rendez-vous تاع الطبيب نفريه، نجي ندير قدره الشوربة كيما يحب الخاطر وندير معاها البريك. شرالي مسكين التمر، قالوا لي التمر مليحة. سنة ندوق لها مليحة، vive l'Algérie. تحية لولو، ربي يحفظك زينة اختي. هاي لولو الزينة راهي مع الترموميكس. سلام فازو، هادي غيبه الله لا تغيبك اختي، راني هنا راني هنا. وشنو les lives طوايش والضحك واللعب والطوايش راني ندير في التيك توك هكذا، وهنا كيف كيف نديرو زوج ثلاثة في النهار. قلبتها شوية تيك توك. Bonsoir Farouk. Bonsoir ma chérie. على بالكم على قداش شكون اللي كان معنا في تيك توك؟ اقسم بالله غير من ثلاثة وهي في الكوزينة. من ثلاثة. صح دوك تتهنى الطياب 3 ايام. 5 ايام كاع. 5 ايام كاع. parce que غدوه خدامه. غدوه وغير غدوه خدامه. Alors ما راهيش الدور هنا. ديري بطاطا حراء الابلي خلي نديرها لهم recette. وخبي كاع les pâtes. اهلا، الله يبارك، ربي يحفظها يسلمك اختي ويحفظ لكم وليداتكم كاع. راني مليبيري لها هنا الساحة. شوفوا النعناع شحال شباب اختي، النعناع والحشيش القزبر، هذوما الدوزان جابهم لي تاع الشريبه. الله الله، شربه تريك. خصني شي بيض تانيك، عندي السلة معمره ما فهمتش علاش قلت له جيب لي البيض. انا جبت هذوما، انا جبت هادو، انا اللي شريت. La salade خضراء هادي c'est la meilleure تاع الوراق. كاين بزاف هنا عايشين فيها الانجليز ولا اوروبا يحبوا يرفدوا هاد الشيء. كاين اللي ما يعرفوش يرفدوا، بصح ركزوا مليح كي تكونوا ترفدوا، لازم ترفدوا الحاجة مليحة، لازم تعرفوا تستعملوا les ingrédients. دارت رقبة في ال four، درنا رقبة في ال four، ودارت واحد ال plat كذبوا، دارت ال plat تاع العراق، دارت محشي بال دولمه تاع البصل، بصل محشي. دوك نجيبو الدوق ندوقها معاكم، دوك كي طيب تعطيها لي ندوقها معاكم. يا سلام على حبي وحبك. واش راح طيب حبي؟ راح طيب. دارت دولمه تاع البصل، طبق عراقي، ودرنا رقبة في ال four، ودارت mac and cheese. واش ما هنا ماشي ما لا. علاش هذا؟ دارت mac and cheese وراح دير معاهم بطاطا حارة، بالك بطاطا je sais pas. نبقى ندير حاجة مش لا لا وراسي ما غير ما كاين كيفاه. واش نوريلي؟ سوني ما وريلي معليش نشوف بعيني من بعيد نفهم. حتى next month. باش نشوف بصح ها ميني ها وريلي كيفاش قبل. سبحان الله، من مانيش the end نشوف. at the end. ايه وشنو هذه؟ بصح إيه، تما كان. واش حقي الوصفة تاعي؟ just give it to me، انا عندي compte déjà. حطي لي القفل هنا ما يتسرحوش حتى تواسي. Exactly. يا لطيف، بصحتكم، يسلمك عمرك. Nothing in it, yeah, nothing. Nothing. هاي شوفوا. كلشي يشوفوا علاش انا. هاي. يا سلام على حبي وحبك، زهري ومكتوب لي احبك. C'est bon. وشنو؟ Faire. شنو نحب ال yaourt nature؟ جبت yaourt nature بصحتكم حبيبتي. يسلمك اختي. ما فهمتش علاش كنت تدخلوا وتعاودوا تخرجوا، c'est pas normal. حنا موفين les lives كي يطلعوا ما يعاودوش يهبطوا. سبحان الله سبحان الله، شغل كنت تدخلوا ما يعجبكمش ال live تعاودوا تروحوا. يا اختي سبحان الله سبحان الله، الفيسبوك كيفاش تبدل يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، الفيسبوك كيفاش تبدل يا اختي يا اختي كيفاش. وراه والله غير راه يتحمم يا اختي، حق بيت ربي يا اختي غير راه يتحمم. دوكا هاو عيط لك سمعتو يا بيشا، قال لي راسمو حوس نحك له ظهر، والله ما قدرت والله ما نوض. هاو يتحمم اقسم بالله. تيمو غديتي له حبه فلفل في الفرن تتحمر مع الماكلة. شتوني انا وليت ما نبوجيش كاع وخده. قالت لي ماما ما وليتيش كاع تنوضي. ديت انا يا اختي غير زينة. سلام عمري فازو، وين راحت خطيبتي لولو؟ واش راح طيب لنا اليوم؟ واش راكم les gens يا عمري؟ كثرونا les commentaires خو، كثروا كثروا لي. خطيبتك لولو هنا الدور يا خو. اين لولو؟ هي قالت لكم لازم كل واحد يغني لها لولو لولو الصغير، لولو دخلت السطال، لولو شلقت لولو دخلت. شحال كنا نغنوها يا لولو. لولو لولو الصغيرة، لولو دخلت السطاد، لولو شلخت عصاد، لولو فتحت البيبان، لولو شلخت زيدان، لولو كلات زلابية، لولو حلوة وطرية، لولو لولو الصغيرة، لولو دخلت السطاد، لولو شلخت عصاد. حب قلبي ريح tranquille يا اخو، غني لها لولو الصغيرة. براسي ماما ناخذ الريحة تقول لولو الصغيرة، لولو لولو الصغيرة. Coucou les filles how are you. راه تيمو يدي شريت الزيت هذايا باش pourtant ملي جبت المقلاة الهوائية وليت نستعمل الزيت. حابة ندير دولمه تاع الكرم ان شاء الله، دولمه تاع الكرم. شحال نحب الكرم، حكايتي طويلة مع الكرم. دوك تجيب لنا ندوقو ونخلي الخبز قدامي. Les gens عيطوا لها لولو الصغيرة ولا الدقني. لولو كتر خيرها نعمه الحمد لله. واحفظها من الزوال يا الله. يلا البنات كثرونا les commentaires هنا، مانيش نقدر نقرا les commentaires البنات والله. كثرونا les j'aime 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 j'aime. واللي عندها étoile تبعت، اللي عندها 5 étoiles 10 étoiles قولوا الفيسبوك بلي انا نكزيستيو. يلا اللي تقدر تبعت 5 étoiles 10 étoiles، الخير كاع راه في يلا. ربي يفرج عليك اختي ان شاء الله يا انيسه، ربي يفتح لك البيبان اختي. فازو ادعي ليه يسلمك عمري. فازو ويز دخلنا الواع بلا ما تزعف اطار فازو برك جيبو هنا تبدل عقلية شوية. كثر les commentaires عبد الحليم حافظ، يلا كثرنا les commentaires خو، كثر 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 les commentaires كثر. لولو تدرس قضية هيك والله، وانا نستناها تجيب لي الظلمة تاعها ندوقها. oh là là، merci الي، merci merci اختي، ميرسي. سيو بنات تعيشوا بعتوا لنا des étoiles باش يتسرح لي ال live. والله العلي العظيم غير معاودوا ولاو les commentaires هنايا. merci beaucoup الي، خلاص لوفلي ما تزيديش تبعتي عمري خلاص، اقسم بالله غير مرجعوا. ميرسي خلاص c'est bon، merci pour les 100 étoiles تاعك. خلاص حنونه خلاص ما تزيدش تبعتي عمري. عاملك اقسم بالله غير ولاو لي. لازم الفيسبوك يشوف من لا كان signal ولا كاين كاش اختراق لل compte، لازم يكون كاش عفسه لازم les j'aime ولازم لازم les étoiles باش يعرف بلي كاين تفاعل. سلام فازت وحشتكم عائلة top زين. يسلمك اختي، مازلنا exister، مازلنا في الميدان. لوفلي عمري ميرسي، يعطيك الصحة ربيتي بنتك الله يبارك. يسلمك اختي، يعطيك الصحة يا مولات. السلام عليكم، السلام عليكم جيجي، how are you؟ كاين sachet واحد اخر خلاص، هادو ما كاع واش شريت، راح يطيب دوك توري لكم كاع واش طيبنا، ومن بعد مع الاخر نوري لكم الاخر. برد عندنا راهو برد شديد. سلام فازو، لاباس ولا غير ça va؟ الحمد لله اختي. لوفلي merci beaucoup pour les 200 étoiles، merci. يلا البنات كثروا لنا les j'aime. واش طيبتوا لنا العشاء اليوم؟ مساء الخير فازو. السلام فازو، سلام محمد امين، how are you؟ هو لازم réglage. عندي بزاف ما استعملتوش. والله غير عندك بزاف سما شغل ما كيش دايري واسمو تاعك. c'est incroyable والله. واش راكم طيبوا فازو؟ درنا رقبة في الفرن ودارت دولمه تاع البصل، طبق عراقي، ودارت واسمو mac and cheese هذاك تاع les pâtes اللي درته لكم، وراح نزيد معاهم بالك بطاطا حارة بالك ابلي، راح دير mélange كيما تاع البارح ان شاء الله. فازو ديري لنا في التيز كيك نخدم روعه، نخدميهم روعه. درت لكم حنوتي، درت لكم اختي، من قعدوا دوك ما يسمى خلاصو كاع يعطيك العافية. يعني حطيت لكم وصفه التشيز كيك اختي. بلادي هي الجزائر والتملعيب تاعهم في قلبي ساكن، والتملعيب تاع ولاد بلادي حافظت وريكتو verso. انايا جزائرية ونفتخر، وان شاء الله تكونوا انتو تفتخروا. حكمنا ال diabète اختي، ما نقدروش ناكلو السكر بزاف، حكمنا ال diabète، حكمنا مرض السكر يا اختي. قالوا لنا الطبيب لازم تنقصوا كاع السكر. كيش تحبيني نطيب لك السكاكر؟ هذه فيها بزاف الصوت، اذا نقلبها ما يروحش الصوص. لا يروح، لازم تقلبيها في حاجة غميقه كيما تاع ديك الخطرة. ما راني خرجتهم برا، عطيني نغمس شوية وراسي ما غير ندوق، راني غير نستنى فيها اختي. ندوق normal، اذا تروح الصوص راح ت risquer. ارواحي تشوفي le blanc. شنو ماما؟ شوفي. Top، بسم الله. علاش طلعت؟ بصح والله غير ابلاندا الحية راهي مليحة. كوستا ازورا لا ندخل. سمحوني البنات، راني في الجدة. واش من الجد؟ غير راني في الجد. كي واجدة؟ ايه يا لولو، راكي تدوري في الواعر. كي واجدة؟ اه اسمعي، نصورك. ما تصورني. يا دارت واحد ال plat، يا عطيني، روحي روحي رفديه باش نفهميك. الصبر يا اختي، الصبر يا روحي، إيه، الصبري. واش لولو، واش هاد ال plat؟ ما شاء الله، هذا واش يسموه؟ محاشي. ضلمة ضلمة. ضلمه. عراقي ضلمة. عراقية بالبصل، ما شاء الله، ما هذا الجمال، بسم الله ما شاء الله. يا دلالي يا دلالي، الي لولو الي لولو لالي. هذا الطبق الاول خلاص. عطية شوية ندوق، ديري شوية شويه، ما ديريش فلفله. هذا ما كان خلاص، ديري شوية البصل. اي ما ندوق انا، وقسما بالله غير نقول la vérité. يا طبق عراقي يا قلبي، يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، واش هاد الفنانة في الطبخ يا اختي، هاد الفن يا اختي يا اختي عوضي، يا يما على الشطارة، يا يما يما على الطبق العراقي، طبق يخ عليا بصغلولو. بسم الله ما شاء الله، بسم الله. استنى اولولو. خلي الصحة المرة الاولى يعني. على ما ديك ما بزاف. كولي. لا لا لا. عطاكم les épices تاعهم غير ماشي كيما ديالنا، les épices تاعهم ماشي كيما ديالنا. لا لا ماشي كاع كيما ديالنا. انا ندوق معاك. ما تذوقش معايا. ندوق معاك، علاش ما ندوقش معاك؟ يخ شحال بنين. من بعد واش درت فيها داخل؟ ما بيش هذاك الذوقي. دوك نرجعو نحطوه، نحطوه في التيك توك هدايا. لا دبس الرمان. كي taste. علاش؟ ايه ال sweet bon يعني for the first time راني proud. المرة الأولى الأحباب والله. شحال بنين. Okay. مازال ما تعشيناش اختي ولا غير مازال؟ شنو؟ يعني نطيبو. اللي حباب الذوق دوك هادي. البنات تعيشوا، بعثوا les étoiles هنا باش يرجعوا لي les commentaires. اي دارت même السوبا، شتو الدجاج اللي ديزوسيناه البارح، دارت معاه la soupe. دوبي دوبي. ملاح les soupes. شتي شحال باينة؟ هاي مسكينه الرقبة ديالي نشوفو. الرقبة راهي طيب. شوفوا الرقبة كيفاش دارت الرقبة. شوف ما عندنا حتى عراضه، ما عندنا والو. رانا لينا، طيبنا لينا. اوه شيطان. وعندنا ناس عزاز، عندنا داعمين ملاح في على التيك توك. بالكم ماما هذه مصا هنايا ونبعثوا لهم، عندنا ناس عزيزه. درت له غير شنو؟ شوفوا الله الله، شوفوا شوفوا. الصوص. شوفوا شوفوا الرقبة هذه في الفرن. شحال صاروا يا الوصفات دوك كاع يحطوا محطوطين. صحيح اختي، والله غير بزاف كره ما درتش شوفي. mac and cheese. ها يخ اوخ كي جات la sauce هذه، la sauce تاع بطاطا، سمحيلي. ايوا لا زائد لي non. اوه شوفي كيفاش دارتها، ما شاء الله ما شاء الله، دابت لها زبده. نخليها طيب. انا جاب لي ربي تعشيت. هذاك ما فطرتش، كليت غير vermicelle. على بالي سمعت انا كنت دروك هي في الصحة ماما تاكل شوية قبل ما والله ما كليت يا مازال لولو. الواحد بحال باش الواحد يتعشى. نوريه الله يحفظك اختي، انا راكي تواسي نوريه، الله يعطي الله يعزك اختي. هاد ال recette لازم ديرها لكم، اقسم بالله. نديرها لكم، ما كنتش confident. حللتها باش ديرها، قالت لي ما لازم نسييها قبل parce que المرة الاولى ديرها. هذه اكله عراقيه. وهذا الدجاج تاع البارح اللي نحات له العظم وكملته في ال air fryer في المقلاة الهوائية، دارته لنا سوفه. يكذب عليكم السوفات ملاح. صحتك عمر، يسلمكم الحباب يا عمري يا مربيين، parce que يخدموا خدمتهم ارض ارض. ميرسي نوريا حنونتي، ميرسي. ما تقوليليش mac and cheese يغلي فيه. لا لا، غليت له سمو. ومن بعد تحطيهم يطيب وحدهم. آه. يا اخي ما درتيش paquet complet. يعني نسحق الفرماج. ما نديرها وحدي، ما كنجيبش just. اه يما يما، هاي تخدم الهيكره. هاي طيب في ال mac and cheese تاعها. بطحرة يا اخي ولا ابلي؟ ابلي ابلي. ابلي سير. بطاطا حلوة قرية عندك المقلاة. عندي الزيت في المقلاة. ديري واش حبي معنا. عندك الزيت، مش قادرة نجبد. كاين واحد يقدر يستعمل air fryer. عافاك حلات لي في الماكلة. زين لك. نعم. حبايب عمري، غير تديهم ليك لولو يشوفوا كيفاش كي تخدمي، كيفاش ديري mac and cheese. والله كي نبدا نخدم غدا شغل نخدم rapide، من بعد دوك نبدا نوسخ الحاجه. لولو كيما نركبش نتعلق مهبوله. نتوما داك واش خص مازال خدمو. قلت لهم انايا direct. Bon انايا محقوره. يا حبيبي يا عيني، يا عيني يا ليلي. هاك وين لحقتي لولو هيك؟ ما تجيش عندي. هاكا ديرهم. لا لا، ما تجيش عندي من direct، ما تجيش عندي. Je suis busy. بالهوى يا حبيبي اهل الهوى، وآه من الهوى يا حبيبي، آه من الهوى يا حبيبي. ديري غير هكذا لولو تعيش. طريق اللي سينا راهو واحد تفنين تفنين. وري الطبق، هذاك الطبق العراقي لولو. هادو يسلم ايدهم اللي راح ياكلوه. نحي لي فوق، رفدين فوق ال air fryer هذاك اللي راح تجيبي اخرتهم. انا ما فهمتش لو كان انت نهار ديري air fryer في دارك لا يصرا في هذاك العجب. من كثر ما هضرت على الدار ما حشمت على. قالت لكم ليه هضرتي على الدار ما حشمت. انا هذيك البونات منين يخرجوني؟ انا درت لكم 40 قلب، اقسم بالله ماني فاهمه هاد البوبونات منين يجوا. انا ما درتش بوبون راسي يما غير نبدلك. اسمعي والله الا سمعت c'est pas c'est projet ما تعرفش. هذه دارت المحاشي تاع العراقيين. ما فهمتش علاش سرباتو هنا. وين سربات؟ Parce que vraiment خفيف هذا. وين حبيتي؟ لو حبيت تاوعنا برا وليتي تعزي. دارت الطبق اللي دارتو معاكم اللي خليناكم الصباح ويا live. كيفاش؟ زيدي غير وحده ندوق. زيدي تشوفي دارت الطبق. راح ندوق راح ندوق. لولو لولو الصغيرة، أنا راح نشبع هكذا، راس يما غير راح نشبع اليوم هكذا. هادو ما دولمة تاع العراق. هي بصح كاين زيد نقليهم شويه. دارت، شوفوا، هذا بصل، هذا بصل محشي. بصل. Oh là là. ودارت رقبة في ال four ودارت mac and cheese ودارت شوربة دجاج. باش محشي باللحم والروز. والروز، التتبيله تاعهم. وبصل. إيه باينه، الدولمه تاعنا محشيه بالروز، ما احنا طولنا recette في التليفون. ما عندنا ni عرس ni والو، حنا ناكلو على الماكلة تاع البارح. قعدت لو كان، قعدت لو كان راني فطرت بها معاكم، ما قعد والو، بلاصة ما غير والو. ضربت ال vermicelle بالحليب صباح. الحمد لله اختي، الحمد لله نعمه. القضية اللي خلاص من نروح نزيد نجيب من 26 سنة في هاد البلاد هكذا روتين، ماكله ماكله والنشاط. الحمد لله اختي، ما نخربوا دار حتى واحد باش نجيبوا الماكله. كي تكوني تخربي الديور وتكوني ديري المعاصي باش تدخلي الرزق لدارك، هذيك اللي خافي. صح انه انت كي تكوني تاكلي وانت انسانه طيبة وما تضريش الناس ودراهم الحلال، اختي علاش تخافي؟ كولي وما تخافيش. تخافي كي تدخلي الحرام على دارك ولادك، تخرج لك في صحتك، تخرج لك في كلش. الناس اللي يقطعوا الرزق، الناس اللي يضروا الناس، هادوك هما اللي خافي على قفتهم وخافي على رزقهم. هادي يمنى، هذا تليفون معاكس، هادي يمنى. يا رب انتي تكبر وتولي في كيلو ان شاء الله. اختي ان شاء الله تجيني بنت كيلو شاطرة. وراه عاود يتحمم. Je vous adore، merci. يلا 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 يلا، maximum de تكبيس. يلا كبس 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 كبس، نلحقوا 10 باش نكمل نقصر. يلا 10، أنا نستنى 10 تكبيس، 10. غلقوا كاع باش نجبدوا 10 وشوية. الهدف ما راكوش كاع تريقليو الهدف للفوق. يلا كل وحدة تريقلي الهدف للفوق. شحال في عمرها لولو؟ 24 ساعة سنة، 24 ساعة. لا غير طيب، هاي دير mac and cheese، غلفيها هذيك عاودي خبيها. وشنو باك ماشي فوق ال air fryer؟ لا امام اختي تمتجر. هاد طبسي بلاستيك. مواليد 99، oui. يلا maximum de تكبيس، جيبوا لنا ناس جدد. قدي الله يبارك. طيبت شوربة تاع الدجاج، وطيبت mac and cheese، هذاك المقارون اللي بالفرماج وفي الفرن يدير فيه دوك. وطيبت دولمه تاع البصل والفليفله تاع طبق عراقي، وجاب لي ربي راح دير بطاطا حاره، راح نقول لها بالك ما ديريهاش. خلي دوكا باش ما نبداش. ودرنا رقبة في ال four، رقبة في ال four، دوك تشوفوا كلش. يلا maximum de تكبيس. يلا عندنا هدف الفوق البنات، سيو حققوه، نبروتيجيو روحنا من ال signal وكاع، ماشي كيما الفيسبوك. يلا هنا ما يقدروش يتحكموا فينا، عليكم وعلى الاهداف. ايه اختي حنا ناكلو ونوكلو اختي، غير ما تخافيش، قد ما تاكلي وتوكلي ربي يزيد نعمك. يسلمك اختي كوثر، صحتكم يسلمك. شهية شهية طيبة. اهلا فازو، والله غير اختي توحمت على شوربة فريك باللحم، الله الله حارة، راني نستنى فيها. الله يا اختي بصحتك بعدا حارة. رجعي هادو في الجدار. راهو جاب لي اللحم تاع الشوربة وجاب لي الحشيش، بربي ان شاء الله غدوه ولا غير غدوه نديرو شوربة فريك rapide express، نديروها في تيك توك، نحطوها وصفه شوربة فريك، وان شاء الله يا البريك يا البوراك. خيروا نديروا البريك ولا البوراك، الوصفة تاع البريك ولا البوراك؟ تحبوا البريك ولا البوراك؟ كاين بريك وكاين بوراك. وتانيك حبيت ناكل، وتانيك حبيت الجبنة تاع الكرمبيط البريك. يلا كبسونا 20 دوكا، يلا نعوضو كلش l'avance وال retard. كثرونا تكبيس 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 تكبيس. بوراك بوراك. نحبك تازو، نحبك يابك ان شاء الله. يسلمك عمري. maximum de تكبيس. يلا كبس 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 كبس. العمر انتيا، العمر انتيا الدنيا، انتيا الحب اللي مدبدبني. لا لا اختي ماني عيانه، déjà عندي rendez-vous، بعث لي الطبيب غدوه قسما بالله غير عندي rendez-vous على بين 8 و 12. بريك وشوربه خلاص. la recette de بطاطا حارة درتها لك في التيك توك وراهي في اليوتيوب. بعدا بطاطا حارة راهي في التيك توك وراهي في اليوتيوب اختي. فازو c'est une excellente cuisinière. Merci حنونتي فازو امي تالي، يا ربي يحفظك اختي. انا كي تحب دير انا نجيب لها ونخليها طيب، ما انا قاعد نقولها ما تمسيش هادي وما تمسيش هادي، غير تقول لي حبيت ناكل حاجة نجيب لها ال doublé. دارت هاد الوصفات كاع حبيت ديرهم، واش نقول لها ما ديريش؟ اقسم بالله ما نقول لها ما ديري، واش تحب تاكل دير، وكاع واش يحبوا ياكلوا. انا غير اللي يقول لي تشهيت، شحال نحب كلمة تشهيت، نموت عليها كلمة تشهيت، نموت على فازو la mangeuse، نموت عليها كلمة تشهيت. شكون تحب كلمة تشهيت؟ أنا j'adore. البوراك، البوراك ولا البريك؟ أم جنتي البوراك. علاه ما تحبوش البريك؟ يانا الله يبارك على بنتك لولو، ربي يحفظها يسعدها. يسلمك اختي، ان شاء الله يفرحكم بنيتاتكم كاع. فين s'il vous plaît بوراك. خيرتي واش ندير؟ ما خلاص ما ديري والو. ولا هذوك من هذوك الوصفة ما كاينش واحد اخرين. شنو؟ خبيهم هاد الدوزان تعيشي لولو. هاي حبوهم قالوا لي مليح، راني خايفة راح نشبع. إذا جبتي potatoes مالا إبلي. على خلاصو. يا سيدي، انا امبارح شريتي درتي. ما ديريش، والله غير ناكل ما تزمرش رقبه والله. بصح كاين الخير هذا كاع. ما ياكلش. زعما بطاطا وكاع ما كان cheese ما والله ما يكفاش. ياكل mac and cheese. وابني واش ديري له زياده؟ كيفاش وهذوك المحاشي؟ ندير chicken stock. لا لا، مع الحاشي تاع العراق هذوك ملاح اختي، اللي ملاح تاع تحشيهم لي كاع، شكون حنا ناكلوهم كاع؟ بزاف اختي، ما تزيديش. Okay. كيفاش تعلمت؟ تعلمت على يماها وتعلمت des recettes من عندها parce que تحب الطيب. كلمة الزوق تحبيها ولا non؟ نحب كلمة الفوخ، نستبنها هكذا، تعرفي هكذا juicy، كلمة فوخ، parce que الزوخ وفوخ العسل اختي. كي تقولي الزوخ والفوخ خمن وحدة عطارية وقليلة الأدب. Alors انا je préfère زوخ وفوخ، j'adore، تجي هكذا juicy، تعرفي نستبناها هكا نبلعها، الله الله، تجي بنينة، نموت عليها اختي. خير من كلمة عطارية وماشي مربية، هذوك واعرين اختي. بصح كي تجي في الزوخ، الزوخ حاجة مليحة، la vérité، والله la vérité. ولا واش قال البنات؟ عرفتي فين انت؟ حبيت نجيب، ما حبيتش، ما حبيت، ما ديريش البيض، ما حبيتش بيضه يا حنوتي. كاين وحده تقول لك ما حبيتش، حبيت نجرب البريك بصح ما حبيتش البيضه. البيضه دي خلطيها وديريها، مش obligé تخلي البيضه لداخل، البيضه لداخل اختي. كاين اللي يمدوها يحبوا البيض داخل، تطلعي للسما، يحبوا البيض في البريك، هذيك هي البنه تاعهم. سلام اختي زوج، j'espère que vous allez bien. والله غير الحمد لله. وين تشوفي تليفونك؟ اه. ايوا اختي، الفلوس chargeur تاعك ماهوش ظاهرة. يا قمري العلام. يا سلام يا سلام يا سلام، واللي ما خلفتش بنات. البنات كثروا لنا j'aime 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 j'aime. حبس مانيش نشوفها. هي انا قطعتي الصغيرة اسمها نبيع، لعبوها مسلي وهي كظلي. يا نموت على البوراك والبريك، هي على البوراك والبريك. اجلسي ويا دلالي دوك بدك تهبل. حبس لنا هنا، مانيش نقدر لولو. انتي جبتو جاك تليفونك دوك يحبس. حبسي شوفي، عطي كمليها كمليها، عطيني ما صدقتيش jamais صارت لي. شوفي او 2% راح يتوالد. بصح ما كانش مطفي، كان لازم توريني شوف. بس تستني اسمه باش يتوالد تليفوني. ما كاش، انت راكي كثر مني في connexion. راهم يشوفوا فيا هما، بصح انا مانيش نشوف فيهم. الحطه يا بابا، اقسم بالله ماني نشوفكم. راكم 19. شوفي كيفاش نقدر ندير refresh. أوه، خلاص. طابت على بالك، c'est bon. التليفون تاعك عندك كي دايرة واسمها جديده، ما هو حبس لي هنا، ماهوش يواسيني. يلا البنات كثروا لنا تا اسمهم باش نشوفوا. ايه بدلوه ال mise à jour. لا. ما قدرتش نسلكو. شو واش كاين؟ اقسم بالله ما حبسوه، انا حبس ما قدرتوش. تفروزالي. انا عادي غير ما تقعديش تواسي هنا parce que انا عادي مبخر normal. ورينا لولو، هاي لك، هاي جابت لكم معاه. طب خسارة من بعد بصحة وزبادي ويطيح نقطعوه. والله غير قطعيهم واسي بالك يجوا الدوايرات ملاح. قال لي ورينا لولو. والله يا البنات ماني نقرا les commentaires اقسم بالله. وهنا راهو التفروزه كاع، هنا راهو تبلوكا. عليكم لولو. لولو راهي هنا حبيبتي. هاي لاباس بها اختي، ما عندك لا ديري في زوج.